الله أكبر، قصف على حي الشيخ خضر. الله أكبر. هون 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 في سيارة إسعاف، هون هون. 11/5/2014.